هلا يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا، انا اخوك. يا هلا. السلام عليكم. هلا هلا هلا، تفضلوا يا كثير. هلا يا هلا، حيا الله من يانا، حيا الله من يانا. عليكم. هلا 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 هلا، تفضل تفضل. يا هلا يا هلا، حيا الله من يانا. الله بالخير، الله بالخير. بهالعظم وين بهالعظم؟ طيب. حجي، شنو تلعب حيبس؟ اها، حيا الله من يانا، حيا الله من يانا. هلا بيكم، هلا بيكم. نورتونا نورتونا نورتونا. يا هلا يا هلا، حيا الله مليان. يا هلا يا هلا، جيب الماء جيب الماء. يا هلا يا هلا بيهم، يا هلا. رحم الله وجهك. يا هلا بيهم، ويا هلا وهلا بيه وهلا بيه. باليمنى باليمنى. والله شباب هالوقت ما يتعلمون. صغير ويتعلم حجي. اي عود لسه كبير. هلا هلا بيهم، هلا بيهم بيهم. يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا. حجي، طبعا يوم اجيناك على مود نبارك لك بزواجك ان شاء الله. غصبا عليك. حجي، احنا نفتخر بك، يعني انت بهذا العمر وتزوجت. غصبا عليك. حجي، ان شاء الله ذرية صالحه لك. غصبا عليك همين. حجي، والله ما اتقشمر وياكم. لا، عادي عادي. غصبا عليكم، عادي. زهبونا العشاء، زهبونا العشاء يا شباب، زهبونا العشاء يا ولد. شو السالفة؟ ما ادري شو السالفة، احنا جايين متهزئين، يعني واحد يهينا هنا، غير جاي نبارك الحجي، والله مصيبة. الامنية انت ما تعرف ايش كثر يلغى. واحد اثنين ثلاثة. يا هلا يا هلا يا هلا، جيب لهم العشاء. طبعا هذا مو عشاكم. لا حجي، كله عشاي. تفضلوا تفضلوا. كله خير وبركة حجي. غصبا عليك. يا هلا يا هلا، الف عافية الف عافية الف عافية. اكل عمي، لا تستحي. جاك الحجي. تفضلوا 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 تفضلوا. طبعا هاي روبه زبادي من النوعية الجيدة، بس اكل عمي، لا تستحي. عمي، والله شاكر، ما مستحي. تفضلوا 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 تفضلوا. طبعا الطماطم مال الصبح هاي مال العلوه. ها اي. اكل عمي، لا تستحي. حجي، جاي اكل، والله جاي اكل، ها. الف تمام. عافية. هذه حلوة، ها. الف عافية. ها. انا مو قلت لك ما نجي؟ طبعا الثمن بس مكي هذه الدرجة الاولى، بس اكل عمي، لا تستحي. والله جاك الحجي. هلا بيهم، هلا هلا بيهم. عمي، كل خلصت. هلا. كيفك؟ اللي لنقي ما احكي لك عنه، مال دياله، بس هذا؟ اكل عمي، لا تستحي. حلوة. يا هلا يا هلا بيهم، يا هلا يا هلا. الصينية صينية من هالدرجة المعادلة الأصلية. أكل عمي، لا تستحي. حجي، هسه جاي اكل، والله والله راحتك العظيم عمي. جاي اكل والله. ليش؟ لا. شنو هذا؟ من شنو هذا؟ على صوت شيء. خذ هاي جاي. أكل عمي، لا تستحي. حجي، تدري الفقرة شنو هي؟ شنو هي؟ انا راح اقول لك شنو هي. تعال يا عمي تعال، ولك تعال، ولك وين رحت؟ تعال. حجي، طلع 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 حجي، صاحبي يمكن اندعم. ولك انا ايش قلت له انا؟ اكل عمي، لا تستحي. يا معود، بس هاي شوية. ما اريد. يعني هسه انت هناك بيت ذاك المشعول ما اكلت، الدور مسوي حادث وهم ما تاكل. ما اريد، لعبت روحي، بعد ما اكل سنة. السلام عليكم. وعليكم السلام يا دكتور. شلون صار المريض؟ والله دكتور، اريد اشكي لك، يعني ما جاي ياكل، يمكن صار عنده حاله نفسية من الاكل. لا، ما يصير، لازم تاكل على مود الدواء ياخذ مفعوله. ما حلق لي مغذي مده سنة، بعد ما لا اكل. لا مغذي ولا، بس هاي شوية دكتور، انا سخن انا. يلا قنعه، واذا ماكو اجيب لك مغذي. اروح لك فدوه، بس هاي شوية معود، ما ماكل انت. اكل اكل. هسه انا اكل. الحمد لله على السلامة. هلا. اكل عمي، لا تستحي. عمي، انت وراي. ايش قلت له انا؟ اكل عمي، لا تستحي.